صباح النور، صباح الخير، صباح التيسير. اليوم عندنا نهار spécial حيت عندنا واحد الخرجه ان شاء الله مع الخدمه. قلت نصور لكم ان شاء الله شنو واقع. المهم انا دابا دايرة sac à dos ديالي في داري، ايوا غادي نمشي قنيطره ان شاء الله، غادي نتلاقاو وغادي نصور لكم كلشي. عندنا واحد الخريجه نتمناها تكون زوينة، واكيد غادي تكون زوينة ان شاء الله. صباح الخير، انا دابا وصلت لقنيطره، غنمشي ناخذ طاكسي باش نمشي للبلاصه فين غادي نتلاقاو ان شاء الله. حتى انا راه باقا فيا النعاس، في الليل ما نعست حتى شي 2:30، حيت جيت من الخدمة في الليل مع نقول وصلت ل10 وزيادة، train دارت ال retard وحبست بينا في الطريق. المهم بزاف بزاف ما يتقال. صافي هي هذيك. و عافاك pharmacie سيد البخاري، مسجد سلام. كاين شي حد؟ الله يحفظك. قلت لك فاش مشيت المهم البارح فاش وصلت، المهم عاد وجدت راسي، عاد جمعت حوايجي، عاد قلت 2:30 عاد نعست. فقت هاد الصباح هذا راكم عارفين مع 6:30. ركبت في ال train ديال 7:15، ودابا راني وصلت لقنيطره. نشد petit taxi نمشي بعدا عند اختي، عندي لي شي سخطه ناخذها من عندها وعاد نتلاقاو. ولاد وجيه، مسجد السلام. مسجد السلام. الله يسهل عليك، شكرا، الله يحفظك. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم انا دابا غادي نمشي عند شكرا بزاف. غادي نمشي عند اختي دابا وغناخذ عندها شي حاجة وغنعاود نشد petit taxi باش نمشي عاود للشركة باش نهز عاود شي سخره من تما، وعاد غنمشي للبلاصه فين غنتلاقاو. لحقاش دابا حنايا هاد الرحلة اللي عندنا ماشي غير la société ديالنا ديال قنيطره، يعني كاع les participants في هاد الرحلة هادي هما الناس ديالنا، كاينين معانا شي وحدين وكاينين من le site ديال الرباط وديال سلا. donc 3 ديال الفروع كلهم دايرين هاد c'est général زعما في كاع الفروع ديال الشركة اللي في هاد الجهة ديال الرباط سلا قنيطره. ايوا صافي هي هاديك. شوفوا شعري، شوفوا شعري ناري. المهم صافي هي هاديك. غنمشي نتلاقاو ان شاء الله، ونتمنى تكون الامور بخير وعلى خير. ري عرفتي دوشت حتى الليل ونعست، راكم عارفين فاش بنادم كيدوش كينعس بشعرو فازق تيصبح مشعكك الشعر، surtout هذوك الخلافي اللي دوك الزغيبات. ايوا كلشي مزيان. يا سلام يا سلام، نتمنى يدوز نهار زوين. غنصور لكم كلشي ان شاء الله باذن الله، الرحلة كيفاش دايرة وشنو الاجواء ديالها. bon نقول لكم الصراحة انا اول مرة في حياتي، ماشي اول مرة في حياتي باش ما نكذبش، نسيت، كنت ما عمري ما خرجت زعما شي رحله ولا شي حاجة مع شي حد ولا في شي بلاصة ولا لا، سواء مع الخدمة ولا مع ها هو جا الطاكسي بلاتي، سواء مع الخدمة ولا فاش كنت كنقرا ولا شي حاجة حيت كنت مريضه. لا صافي ماشي مشكل، انا غادي نطلع. اذا مسجد السلام. مسجد السلام. مسجد السلام. لا عندي برنامج. صافي ماشي مشكل، الله يعاوننا نمشي نشوف ليه. شكرا. الطاكسيات دابا اللي كاينين ما كاينش كاع اللي غادي ليه. اييه نشوفوا هذا. السلام عليكم، عافاك مسجد السلام. الله يحفظك. واخيرا لقيت الطاكسي. المهم نمشي عند اختي ونعاود نهضر معاكم. السلام عليكم. ايوا انا دابا خديت الطاكسي غادي نمشي كي قلت لكم غنمشي عند اختي ناخذ من عندها الصخيره وغنعاود عاوتاني نرجع. المهم نعاودو نتشافو حتى نتلاقاو انا و l'équipe ان شاء الله باذن الله. ايوا انا جيت للخدمة خديت الباص باش نديرو l'ambiance. ايوا وصافي تلاقيت مع بنت اختي، خديت من عندها واحد التمشيه. ايوا وصافي هادشي اللي كاين. دابا غنتلاقى انا والدري اللي غنمشيو باش نمشيو انا وياه، خدام معايا. غنتلاقاو مع l'équipe كاملة ان شاء الله، وغادي نديرو الانطلاقة مع 9. دابا شحال الساعه؟ دابا 8:25. احنا وصلنا. انا غادي نتلاقاو دابا حدا مرجان. ها هو مرجان، ندخل نشري شي حاجة ناكلها هاد الصباح، رانا ما فطرتش، وعاد نخرج حيت غادي نتلاقاو مع ديك 9. دابا 9 قل ثلث. الله. هادشي زوين، مزوقين الدنيا وكذا. هذا انا وياه من le même projet وما عرفناش شكون اللي غيكون معنا، ولكن باينة غتدوز زوينة حيت كاع الناس اللي كيخدموا في هاد la société كلهم cool، زوينين، ظريفين، فنين. يا سلام يا سلام، يعني غيكون نهار حلوة. اللي بغيتي. ايوا حنا كنتسناو انا والاخ ايوب الصديق ديالي، ها هو. صباح النور. شنو كتقول ايوب من هذا المنبر هذا؟ كيفاش غدوز؟ شنو الانطباع ديالك؟ كيفاش كتفكر ان هذه الرحلة هذه غتكون؟ ايوا كنتمناو هذا النهار هذا يدوز زوين وكيف ما نتمنيو مع الناس زوينين. وهذا ما كاين ولا لا؟ ان شاء الله كاين غير الناس الزوينين ان شاء الله باذن الله. داكشي اللي كاين. الله يحفظك. شكرا سيدي ايوب على هاد الالتفاته الجميلة وعلى مرحبا، مرحبا. المشاركة ديالك في مرحبا. هاد الحلقة. احنا وصلنا، ماشي مازال ما وصلناش، وصلوا علينا. وصلوا علينا هو ال transport. ايوا حنا كنتسناو يتجمع l'équipe كامل باش نمشيو ان شاء الله. ايوا حنا دابا غاديين، ركبنا في ال transport، غاديين دابا ان شاء الله لمدينة فاس. الله يوصلنا على خير وبخير. ايوا ها نتوما مع هاد المناظر الجميلة اللي كاينه في الطريق والطبيعة، داكشي غزال ما شاء الله. مرات يدرس الحبيب ولا يدرس الحبيب، واللي شافك ما يخيب، واللي زارك ما يخيب، ولا يدرس الحبيب، ولا يدرس الحبيب، واللي شافك ما يخيب، واللي زارك ما يخيب. احنا دابا وصلنا للمدينة ديال فاس. كيف كتلاحظوا داكشي غزال، زوينة المدينة، نقيقيه من الدماغ، كتبان غزاله. دابا في الدخلة غادي نمشيو مباشرة نتلاقاو مع le guide اللي غادي يسارينا في المدينة القديمة، ومن بعد عاد غادي نمشيو ان شاء الله l'hôtel باش نحطو حويجاتنا ونرتاحو ونتغداو. وفي الليل ان شاء الله مع 8 غادي نتلاقاو باش نخرجوا عاوتاني نمشيو نتعشاو ونديرو une soirée زوينة ان شاء الله. حنا دابا وصلنا للبلاصه فين غادي نتلاقاو مع le guide. غادي نتجمعوا هنايا، غادي نتلاقاو معاه وغادي نتحركوا باذن الله. Là on est à la Médina de Fès. Cet endroit s'appelle comment? Pardon? Cet endroit-là s'appelle comment? Cette rue, cette artère principale, elle s'appelle Tal'a al-Kbira. Tal'a al-Kbira. La grande montée. Et D'accord. parallèlement, il y a l'autre rue principale qui s'appelle Tal'a al-Sghira. D'accord. Tal'a al-Kbira, Tal'a al-Sghira. La grande montée et la petite montée. D'accord, merci. Bonjour, merci. Les deux rues sont des rues très commerciales, comme vous D'accord, oui. دابا حنا جينا للضريح ديال مولاي ادريس الاصغر. سبحان الله، بحالو بحال الضريح ديال مولاي ادريس الاكبر اللي كاين في مدينة مولاي ادريس زرهون. سبحان الله، نفس ال design، نفس الديكور، نفس كل شيء، سبحان الله العظيم. هنا دابا جينا للساحه ديال السفارين اللي فيها النحاس، داكشي غزال صراحه، عجبتني بزاف بزاف. هنا شفنا كيفاش هاد السيد هذا كيخلط الخلطات ديال البخور، داكشي واعر، سرغينه، ما عرفتش معايا اش كيخلط داكشي، mais غزال غزال داكشي، فن، فيه واحد الرويحه زوينة بزاف. شوفوا لي هاد les tableaux كيحمقوا تيحمقوا. المهم، مور هاد الشيء غادي نمشيو مباشرة l'hôtel باش غادي نرتاحوا شوية وعاد غادي نمشيو نتعشاو باذن الله. شوفوا التاويل والصنعه كيفاش دايره. والله الا المغرب ديالنا زوين والله. دابا حنا شفنا غير المدينة القديمة ديال فاس، داكشي رائع، عجبني الحال بزاف والله العظيم. ايوا حنا دابا وصلنا l'hôtel، غادي نتانستالاو ان شاء الله، ندخل la chambre وغنصورها لكم باذن الله. ايوا يا اختي، هي ال chambre تاعي، هادي هي la chambre اللي خدينا انا وصاحبتي، زوينة صراحه، عجباتني بزاف بزاف. صافي، هنا دخلنا، حطينا حويجاتنا، صافي غادي نبدلو حويجاتنا، غادي ندوشو، غنبدلو حويجاتنا وغادي نخرجو ان شاء الله في الليل باش نتعشاو. ولكن قبل غادي نمشيو نتغداو بعدا، نبدلو حويجاتنا، غنتغداو وغنرتاحو وعاد غادي نعاودو نتلاقاو باش نمشيو نتعشاو. Lorsque tu es là, je veux te dire, je t'aime, mais je ne sais pas à te parler. Et quand je vois tes yeux, je suis en jamais pas, je ne هذا هو l'entrée اللي طلبت، poulpe، وهذا le plat principal، وهذا ال dessert. برافو. فين ما حطينا رجلينا ديما دايرين البلاصة، just imagine ما Présente, je suis là. Oui. المهم، دابا غادي ندخلو باش غادي نبداو les soins. ايوا بصحتي وراحتي. مشينا. درنا الجاكوزي، دوشاجي، مشينا لل piscine، sauna. sauna ما دخلتلهاش، ما قدرتش نكمل، تخنقت. نعاود غنبدل حوايجي ونعاود نرجع لكم. ايوا سالينا، حنا سالينا وخرجنا جالسين دابا في la réception كنتسناو يتجمع ال groupe كامل باش غادي نطلقوا نرجعوا في حالنا ان شاء الله. عرفتي داكشي داز غزال الصراحه، والله داكشي داز غزال بزاف بزاف بزاف. فوجنا خدمتنا عظيماتنا. حنا جالسين دابا في هذا l'hôtel Vichy. هذه البلاصة ديال les soins. وهذا ال transport ديالنا. صافي حنا سالينا دابا، غادي نرجعوا الى الديار. دازو يومين واعرين صراحه، دازو واحد اليومين واو، فنين فنين فنين. الله اوه والله تبردنا غدايدنا والله العظيم، فوجنا، سخنا عظيماتنا، كمدنا عظيماتنا، درنا les soins، درنا les massages. ايوا دابا غادي نرجعوا ان شاء الله في حالاتنا. كنصور يا اختي، نصور الفيديو، نقول للناس ديالي والاصدقاء اخوتي وخواتاتي باننا وصلنا حنايا دابا لواحد الاستراحه، تغدينا وغادي نكملوا بحال. يا لالا راني يا مديزة باش عطاك الله، خليني يا خليني يا زوينة، خليني يا خليني يا زوينة، خليني وخليني وخليني يا زوينة، خليني يا اوبا. حنا وصلنا دابا لقنيطره، كيف كتشوفوها هي la gare. دابا غادي ناخذ ال train وغادي نمشي ان شاء الله سيدي سليمان. صباح النور les amis، صبحتوا لاباس عليكم؟ هانيين مزيانين؟ المهم البارح داز نهار واعر، ديك اليومين ديال ال week-end. صافي البارح في الليل فاش وصلت مهلوكه عيانه، ما قدرتش نصور ليكم. نافورة نافوره. Classes, les classes. 249. ميرسي. هي هذيك. المهم oui حبيبه، واخ شكرا. قلت لكم صافي، ودابا رانا عاوتاني غادي نبدا نهار جديد. اليوم اثنين جيت غادي نبدا الخدمة ان شاء الله. يلاه تهلاو في راسكم. انا غادي ناخذ طاكسي دابا وصافي. المهم تهلاو، نهاركم مبروك.